اليوم فقت معطلة حيت كنت سخونة في بلاصتي، ما ضربتنيش الفوق. آو. البنات اللي مخيمين حدنا دايرين هذاك المانكا كيبيتوه الليل كامل. انا تخبيت هنايا على ود الشمس حيت كنتسنى الفيديو ديالي ينزل. مونطيت البارح واحد الفيديو ومن البارح هو كيتشارج. So حنا في الخدمة ديالنا ملي تيكون شي عيد بحال هكا كان ما كنخدموش ولكن تنكونوا مخلصين عليه، يعني كنجينا في وجههم. هاد العيد كيسميوه Easter، داكشي علاش هنا ال campground عامر دابا بالدراري الصغار وعامر ب les familles هكا كيتجمعوا. هاد Easter من حسب ما فهمت، سولت السيد اللي مخيم حدانا البارح، حيت البارح، ماشي البارح، والبارح كانوا دايرين الموسيقى بالليل وصدعونا وخرجنا هضرنا معاهم. خرج راجلي هضر معاهم، قال لي عافاكم قصوا الصوت، وحشموا. لان غد لي الصباح ملي شافنا بقى تيهضر، ما سمحوا لي راه ماشي حنا، راه الدريات اللي معانا. ملي جينا كنسولو قال لي واش تعطيني 56 عام؟ قلت له لا ما نعطيكش، غير خمسينات هكاك، النهاية 40، ماشي في تبارك الله 56، بينا في باقي jeune. ومعاه وقيله مرتو وصحابو، كل واحد في صحابو جايب الكرفان ديالو ومجموعين في بلاصة حدا بعضياتهم. وجاو عندهم البارح، جاو عندهم الحفايد ولادهم وجابوا العشاء وتعشاو. وقبل ما يجي هو كان قال لنا واش تبغيو تنضموا لينا، تجيو تاكلوا معنا، وهذا راه غادي نجيبو ال turkey. ال turkey هو الديك الرومي، ما عرفتش علاش كنقولوا ليه بالعربيه، العربي الدارجة ديالنا، انا والله ما عرفتش اش كنسميه. المهم الديك الرومي، البيبي، وقيلا هو البيبي البيبي. قلنا لي لا شكرا، حنا ما كنحتفلوش بالعيد ديالكم، ولكن شكرا. ما عليناش. هاد Easter، قبل من Easter كيصوموا المسيحيين شي 40 يوم، والصيام ديالو ماشي هو الصيام ديالنا حنا. واحد النهار كنت شفت واحد المقابلة ديال واحد المغنية مشهورة لبنانيه، وكانت قالت لهم كنصوم، كناكل فقط تفاحة وكنشرب الماء وشوية سلطه. بقيت كنضحك كنقول ويلي واش هادو مسلمين اخرين؟ انا كيسحاب لي كاع العرب راه مسلمين ديك الوقيته. هي مسيحيه، الصيام ديالهم ماشي بحال ديالنا حنا. هما كيصوموا 40 يوم، حنا كنصوموا 30 يوم. وحنا كنصوموا كنتقاطعوا على الاكل ما كناكلوش كاع حتى كيأذن المغرب. وهما لا، غير بحال كيديروا تضحيه، كيضحيو بشي حاجة في هذيك 40 يوم. قالت لي واحد السيدة خدامه معايا، قالت لي ماما كتضحي بالشراب، ما كتبقاش تشرب كاس ديال الشراب ديالها كل ليلة ولا قرعه الشراب ديالها، والله ما عرفت. المهم واش قرعه الشراب ولا كاس الشراب ما عرفت. قالت لك كتضحي بها في هاد مده 40 يوم، وحيت هي كتضحي بديك قرعه الشراب اللي ما كتشربهاش ولا داك المشروب اللي ما كتشربوش بالنهار، يعني قالت لك حنا كناكلو الدق. يعني هي كتضحي حيت ما كتشربش في ديك 40 يوم، وحنا كنضحيو حيت حنا صابرين عليها. والله القسم قالت لي بحال هكا. كاين اللي ما كيبقاش ياكل اللحم. واحد السيدة اخرى كانت خدامه معايا في واحد الخدمة قديمه، كانت متدينه، مسيحية متدينه بزاف، كانت قالت لي انها ما كتاكلش اللحم. قالت لي كنقاطع على اللحم. واش قالت لي الاسبوع كامل ولا قالت لي غير مرة في السيمانه؟ ما عرفتش. المهم ديك 40 يوم زعما كل واحد باش كيضحي. كاين اللي كيدير بحال مثلا ريجيم خفيف، يعني ما تياكلش يعني الماكلة اللي مولف كياكل دائما. كاين اللي هذه حتى هي سمعتها من عند واحد السيده، هذه نيت اللي قالت لي كتنقطع اللحم. قالت لي كل واحد وشنو كيدير. قالت لي كاين اللي زعما كيحيد شي عاده في خيمه، مثلا الكارو، كاين اللي كيقطع الكارو، واخا راه صعيب، ولكن قالت لي كاين الناس اللي كيحاولوا يحيدوا الكارو، شي حاجة بحال هكا. ومن بعد ديك 40 يوم كيجي Easter، اللي حنا من بعد 30 يوم كيجي عيد الفطر، وهما كيجي عندهم Easter. Easter صافي كيحتفلوا، كيحطوا، كتجمع العائله، كيديروا هاد كما قلت لكم التركي البيبي، كيدخلوه في الفران. كنت شفت شي وصفات ديالو بزاف، كان كيطلع ليا في اليوتيوب في ديك الوقيته تاع Easter، كيديروا فيه ال romarin، اليازير، الزبده، صافي وقيله وصافي، والملحه والبزار، ما كيديروا لا تبزيره لا والو، كيدخلوا الفران كبير، واحد البيبي كبيره. دابا حتى في ال magasin ملي كنمشيو كنتقداو كنلقاه هو اللي محطوط بزاف موجود. اش تاني؟ كيحطوا الحلويات، حيت كاين اللي كيما قلنا لكم كيحبس الحلويات، وهذا كاين اللي كيحبس ما ياكلش الحلويات وداك الشيء، يعني كيحطوا الحلويات بزاف، كيحطوا البيض. هو حنا حيت سولنا السيد البارح، هو اللي بقى كيعاود ليا، بقى كيشرح ليا، حيت قلت انا ما عمري فهمت شنو هو هاد Easter، وبقى كيشرح ليا البارح. وهادشي اللي شي حوايج قالوا لي راه كنبارطاجيهم معاكم. و دابا ملي كنمشيو لماكس ديالنا حنا كنتقداو كنلقاو واحد ال rayon خاص غير بالبيض، البيض هكا البيض artificiel، الدراري كيلونوا فيه، كيرسموه يمكن، كيديروا كيخبيوه في شي بلاصة les parents. بعد الدراري كيعطيوهم واحد ال panier، واحد الشبكه، وكيبقاو يقلبوا على داك البيض يجمعوه، وكيكون البيض الشكلاط ديال البيض. عرفتي كي غنشرح لكم هاد البيض ديال الشكلاط، يعني الشكلاط ولكن على شكل بيض. وتا انا كنشري، كيكون المذاق ديالو زوين، كيكون من la saison la saison، كنشري كنخبي كنبقى ناكل فيه هكا ملي كنتشهى. هادشي اللي كاين، هادشي اللي جاني فكرة على ال Easter. وحنا جينا في وجههم حيت هما كيعيدوا بالعيد ديالهم حتى حنا، donc كيكون عندنا jour férié في كندا، كنجلسوا ما تنخدموش. ماشي كاع القطاعات، بحال خدمتي القديمة انا كنت كنخدم ولكن كنت كنتخلص زايدة عليه حيت باعتباره عيد. وملي هنا ملي كتخدمي في نهار العيد كتخلصي زايده، كيشدوا لك شحال كتخلصي في الساعة ولا شحال خدمتي من ساعة في النهار، كيضربوها لك في 1.5، يعني تتكون زايده. هادشي اللي كاين. وبحال الشكل ديالي ما تنخدمش، راجلي كذلك حتى هو ما تيخدمش. بعض المرات راجلي كيقدر يخدم، يقدر ما يخدمش، على حسب الخدمة ديالو، حيت بعض المرات تكون عنده ما عرفت كيف غنشرحها، المهم تيكون في ال service، donc ما تيقدرش، واش كيسمي، كيقول ان والله ما عرفت، in service ولا ما عرفت شي حاجة بحال هكا. المهم ملي كتكون فيه النوبة ديال واحد الحاجة واخا يكون عيد تيخدم. هادشي اللي كاين. يلا نزل الفيديو ديالي واخيرا، وانا باقا تنشرب في القهوة ديالي بردات. اليوم صباح الجو زوين الحمد لله، اللهم لك الحمد. واحد الجو زوين وهاد البحيرة وكتسمعي صوت الفراخ، كنحس براسي بحال واحد المسلسل يلاه بديتو تركي، قيامه ارطاغول. انا عزيز عليا الاتراك وعزيز عليا نعرف الماضي ديالهم، كيفاش تاسات الدولة ديال تركيا. كيعجبني عندهم خصوصا التاريخ ديالهم، كيعجبني بالاخص التاريخ ديالهم، ماشي الافلام ديالهم، داك الافلام ديالهم داك الدراما وداك الشيء، كيعجبني التاريخ ديالهم زوين. وفعلا هاد البحيرة اللي انا فيها وهاد الاجواء من غير اللي ما نشوفش في الناس، حيت كنعيق بلي رانا في اليوم الحاضر ماشي في الماضي، ماشي في الزمن الماضي. كنولي كنحس راسي بحال في قيامه ارطاغول، حيت فاش يلاه بداو كانوا في شي بحال شي ارض بحال هكا، وداروا فيها قرية وداروا فيها الخيام، بحال الجو زوين سبحان الله. هادي واحد ال cabane صغيرة دايرين فيها زوينه. اول مرة جيت لهنا كانوا غير كتوبه، ما كانش بحال هكا دايرة organisée وداك الشيء، ما كانش بحال هكا منظمه. دايرين كتوبة للناس الكبار و الصغار، حتى كتوبة الرسم، les histoires. شوفي هاد اللعيبات شحال عجبوني، زوينة هاد الفكره، مدخلينهم هنا مصايبينهم بالمسامرات، زوينة. اقلام، وانا اللي جابني هنا هو نشارجي، ما بقاش عندنا la charge سالات، كنشارجيو هنا. كاين جوج البريزات، كنحاولوا نشارجيو اي حاجة ممكنة نشارج. شحال ولات فيها 23، يعني كتشارجي مزيان. هذا power bank اخر، هذا ما كيبقاش بزاف. و تليفون ال PC اللي كيبقى ليا مده طويلة شارجيته قبل ما نجي وباقي شاد ليت، ما اصلا ما كنستخدموش بزاف. ايوا صافي، عندي شي فيديوهات كنت صورتهم بال GoPro، كنحاول نحول التصاور كنحاول نحول الفيديوهات لل PC portable، من PC portable. Yeah, I need your help. You know what? معلش خليني اسوي شوية بعدين بغير. نمشي في ال files، انا ارسل الفيديوهات كثيرة كذا، بنمشي في ال files. So this delete because I need space. Move to trash. This move to trash. Okay. Files. Okay, files. Downloads. Okay. So this, and this, and this. This, open. ما عارفة السيلو سكرته ولا لا. أنا كنت حطاها تحت الكازو فازك، كنت دايرة في الظل باش الثلج ديالي يبقى خدام. جاب يلا بحال خرجتهم، ما عرفت فين درتهم. لا عيش هذا ما عليناش. اش ندير بهم؟ شلاضه، شوية ديال الفرماج نبنو به. زعما كنحاول نحط. اوه، نسيت ما اجهز. بسم الله. دي كذلك التبزيره اصلا جايبها من الدار. عايز ياكل. غير ياخذ الوقت باش يطيب. نشوف لا قديت ندخلهم بثلاثه. Non، معليش. Donc هذا غيبقى هو الاخر. شوف، الله اعلم دابا هادي واش كطيب فيسا. ما عمرني درتها الصراحه. كاين نشوف بيض. جيتي في اوه شمس ما شاء الله كبيره، شمس حارة دابا ديال الله سخنتني. سلمان، ممكن تسأل الناس عن ال can opener please؟ Thank you. فين كانت غطيح ليا؟ ال hotspot بتاعتك سيئة، لاحظت. شنو ايفون لو كده؟ تعمل شنو؟ Yeah، بيشتغل كويس بس. شوية تعطل باش تشوي. اوه، شوية ما كتهش بزاف، صغيرة صغيرة مطوره. قسمتها على جوج باش نحاول ندخل maximum ديال الكفتة. زيد شي. تعالي اعملي fingerprint. Wait. 1 minute. 2 minutes. 3 minutes. كتعطل في طياب الكفتة. عرفتي درتو يتقطر مزيان حيت مثلا. الا بقى فيه الماء غادي يخسر ليا la salade، غتولي الشلاضه ميهه. بسم الله. بسم الله. ولا طاحت ليا. سلام، كيفك؟ السلام عليكم. واش بعيد عليك الطريق؟ لا. 20 دقيقة. انت راه ساكنة حدا سوق وحنا 40 دقيقة من فيكتوريا. فيكتوريا 40. اه، كنا حطيتيه هنايا. أنا أحسن. اه، حيت غنبقى غادا جاية للطوموبيل هكا بحال هكا، هي في العرضية اللي بغيتي. بقات شوية د الارز وما بغيتش نكثر فيها الارز باش ما تجيش شلاضه عامرة غير بالمعجنات. الناس ودابا راه Easter. كنتخيل انا كنتخيل. دابا راه Easter، كلهم تيجيو تيخيموا، كيجيبوا عائلاتهم تيجيو تيخيموا هنايا. Oui اختي، لا، اول مرة غادي ما تكونش الدنيا خاويه. ما عمرني شتي مشيت في saison ماشي ديال سميتو وكيكونوا الدراري كيقراو، كتلقاي ديما مع الناس كبار كيخيموا. الناس كبار عندهم ما عندهمش ديوره، ساكنين غير في des vans وكيبقاو يدوروا من مخيم لمخيم. دابا هادو يقدروا يباتوا فيهم كلشي. ها؟ هادو. هادو ديالهم، سولناهم البارح، قال لك ديالهم. انت هو جاي عندهم شي واحد، جاو عندهم الناس البارح، جاو عندهم ولادهم ولاد ولادهم. كريوش بحال هادو. وديالهم، كاين اللي كيكري، كاين اللي ديالو، قال لك شريناه. شفت cabins. لا. Cabin، واحد البلاصة لها فيها cabins. هذيك الناس اللي مكلفين بالبلاصه ساكنين تما، ولكن ماشي الكرا، ساكنين فيها الناس اللي مكلفين بالبلاصه. بسم الله، كلوا السلطة وقولوا لي كيف جاتكم السلطة ديالي. باينة زوينه، عرفتي جميع. نزيد الصوص العجيب اللي وجدتها ماما. ايه اختي. باش صايبتي؟ اختي تفرجت في الفيديو ديالي. سرلينا. يا ويلي، درت غير مايونيز ديال الدار، ما بقاتش ليا مايونيز، درت مايونيز ديال الدار بالزربه واقفه، برك جبت معايا الربيع، شحال من حاجة لقيت راسي نسيتها. وهنا فيه حراسه. كتكون الدنيا عامره. ما كان محروس. ما محروس ما والو، حارسك سيدي ربي. حراسك سيدي ربي. شنو كيضحك؟ منين اختي كتاخذوا هذا؟ هذا خديته من Walmart، النهار ديال التوم شريته من Walmart، يا من Walmart. كاع. في شي ربعه وقيله شريتهم، وقيله كلهم هاد وقيله عائلة وصحاب مخلطين. مزيان. عطاك رقم. اه، كتريزيرفي، كتختاري شنو البلاصة بغيتي. الواد داير على هاد البلاصة كاملة. قال لك صافي شي 4، لكن دابا ما قال لك وقيلا ما فاقوش، حيت قال لك حيت قال لك متفقوا كيمشيو ليها كيبداو يتضاربوا. ما عرفت شكون هاد السيد هذا اللي شتي راه ولا بالسروال قهوي، قال لي شفتهم واحد النهار، قال لي خرجوا لهم بداو كيتضاربوا، ما هضرتش ليهم. ما تخافيش منهم. Getting badly injured. ما كتاتيريهمش بزاف وصافي، هما حتى هما راه كيخافوا من الجماعة صافي سوق. But in the end, سوق. السوق هي ال territory ديال الدبابة. come out on top. هما ملي كيشوفوا الناس وداك الشيء ما كيقربوا الصراحه. لا اتيغيتيهم بالماكله حتى كيجيو السقال، ولا شافوا الماكلة يجيو، لا خصك تحيديها. ودابا الثلاجة ديالي كنسد عليها الزبل، كنحيدو ديك الساعات، ما تنخليش. بحال دابا جالسين كناكلو والدنيا عامره، ولكن ما كنخليش حس الزبل، حاشا، كنحيدو. انا عجبتني شلاضه اكثر حاجه، نتوما؟ جات فين هادي؟ هذا هو اللي خديتي ديال ال Costco؟ لا، الكفتة آه. واعر. حلال كمان. زوينة تبارك الله. واللحم حلال صاحبتي، كاين بزاف في Costco اللحم والدجاج موجود. حتى انا كناخذ من عندهم اللحم. كنا ديما كنوحلو في اللحم، ما كناش كنقراو ديك حلال. حتى قالت لي شحال من البنات كانوا كيقولوا لي راه حلال اصاحبتي خذي، كنقول لهم كناخذ، ولكن كنت كنقول بسم الله صافي، ما كنتش عارفه حلال. اه، ولكن درتي لي غير البصله صافي. درت واحد القيمة صيبتها في الدار، الملحة، شوية د البزار، الثومه بودره، وزدت ثاني الثومه بودره، وبقات داكشي جات شوية مالحه. لا، ولكن زوينه. شوية ديال التحميره وصافي. كنت جايبه معايا الربيع، كنت غندير فيها الربيع. الربيع جات كيعطي فنة بنه تبارك زوينه. الله، جات زوينه. ومخلطه بالبصله واحد. الله يخليك. انا احسن وحده مشيت لها هي ديال Elk Lake، زوينه. ماشي Elk Lake، Elk Falls، Elk Falls. مسافة كتفوتي سوق، كتفوتي شوية سوق، ما عرفتش فين بلاصة بالضبط، ولكن كتفوتي سوق. ولكن اللي داز من هنا قويله كيما بوزي. الله. His mom went to the bathroom. Oh, Okay. then you wanna go inside? Hello. Hi. It's a big guy. Can I pet him? Is it okay? Hello. Can you look here? He's a good boy. He's the size of a bear. Small bear, maybe a cub. Oh yeah, a cub, a cub. Baby bear. Baby bear. ما خليتيش بقلبي، قلتها لي. قالت لي قد الضروبه، قلت لي هذاك المسقوف عندك الضروبه، نقلب هكا غسله اختي كرت. شي واحد كرم هاد لافابو بين الناس اللي خدامين هنا. دابا جيت انا ونعمرو بهاد الماء هنا، كيمشي الماء هنا. كرت اختي كرت. كرت عباد الله داكشي. كردي كردي طواف معك داك الضروبه الصغير. ولا خليتي حاجة من ورانا.